غوث غسنا بإذن الله يا حضرة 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 غوث غسنا بإذن الله بسم الله الرحمن الرحيم خذ يدي يا شاه جيلا خذ يدي شيئا لله أنت نور أحمدي خذ يدي يا شاه جيلا خذ يدي شيئا لله أنت نور أحمدي خذ يدي يا شاه جيلا خذ يدي شيئا لله أنت نور أحمدي خذ يدي يا شاه جيلا خذ يدي شيئا لله أنت نور أحمدي خذ يدي يا شاه جيلا خذ يدي شيئا لله أنت نور أحمدي خذ يدي يا شاه جيلا خذ يدي شيئا لله أنت نور أحمدي خذ يدي يا شاه جيلا خذ يدي شيئا لله أنت نور أحمدي